يا رمضان يا رمضان يا رمضان يا رمضان يا شهر الاستغفار يا شهر القدر يا شهر البركة شهر المتجر ممتات دق نبر ما يربال نبر يا شهر رمضان وسورات نبر يا توبة استغفار يا سلام ورد نبر سنة فرد نبر فرد سبع نبر عنده ليلة القدر عنده شور نبر ملكام اللي سرى أجره تف نبر يدعى مسكن بلق مهر نبر يا تصفيح يا تهميد يا تهليل ور نبر نفسي يا بزيور خير قرطوات نبر كاسات ود جنات مشاش ذا نبر كلنا صراكي ما يبجب باي نبر زمننا زماتو يا تيايك نبر